رئيس الحكومة، فهي بصفة نائب الأمة يسائل السيد رئيس الحكومة. لا نختلف كأشخاص ولكن نختلف عندما يتم المساس بقوت المواطن وجيب المواطن ومائدة المواطن وكرامة المواطن. سهل جدا السيد رئيس الحكومة، نصفقو عليك كيما كيصفقو عليك الأغلبية ديالكم، ولكن احنا كنبغيوك أكثر منهم، علاش؟ لأن نحن نسعى باش يصفقوا عليك المغاربة وأنت غادي في الشارع، نسعى فاش تكون في السيارة ديالك وتهبط الشرجم يشوفوا المغاربة ويبتسموا في وجهك، هذا هو هذا هو هذا هو. الله يخليكم السيدات والسادة النواب، الله يخليكم، من فضلكم السيدات والسادة النواب، جلسة هادئة نستمر في، الله يخليكم، نستمع إلى بعضنا البعض. السيد النائب، السيد النائب، السيد النائب.